أنا زهرة العلا. يمكن الناس تفتكرني بالملامح الهادية أو بضحكتي اللي كانت بتظهر على الشاشة، أو حتى بدور البنت الطيبة اللي دايماً قلبها مليان حنية. لكن الحقيقة إن حياتي كان فيها أفراح وأحزان، نجاحات وانكسارات، قصص كتير محدش يعرفها غيري أنا. والنهاردة هحكي لكم الحكاية من الأول للآخر. اتولدت يوم 10 يونيو 1934 في حي محرم بيك بالإسكندرية. اسمي الحقيقي كان زهرة العلا محمد بكير رسمي. أسرتي كانت مصرية بسيطة، وأبويا كان موظف، راجل مسؤول وملتزم جدا. بسبب شغله كنا بننتقل من مدينة للتانية، من إسكندرية رحنا للمحلة الكبرى وبعدها استقرينا في القاهرة. وأنا صغيرة كنت بحب التمثيل. في المدرسة كنت بدخل فريق المسرح وأقف على المسرح قدام زمايلي وأقلد الممثلات. كنت بحس إني في عالم تاني، عالم أوسع من حدود الفصل. أبويا كان بيدعمني وكان شايف فيا حاجة مختلفة، يمكن ده اللي ساعدني أخطو خطواتي الأولى. لما كبرت شوية قررت أدخل المعهد العالي للفنون المسرحية. هناك اتعلمت أصول المهنة صح. أخدت الدبلوم سنة 1954 واتمرنت على إيد أساتذة كبار، وكان أهمهم العملاق يوسف وهبي. وقفت معاه على المسرح وقدمني لجمهوره، وكنت فخورة إني بتعلم من واحد زيه. أول مرة أدخل كاميرا السينما كانت سنة 1951 في فيلم خدعني أبي مع المخرج محمود ذوالفقار. اليوم ده كان نقطة تحول. الكاميرات والأضواء كانوا مرعبين، بس في اللحظة اللي قال فيها المخرج أكشن حسيت إني لقيت نفسي. ومن هنا ابتدت الرحلة. على مدار مشواري قدمت حوالي 120 فيلم و50 مسلسل، ما بين الكوميديا والتراجيديا والرومانسية وحتى الأعمال الوطنية والتاريخية. وده كان سر تميزي، إني ما كنتش محصورة في دور واحد. الناس فاكراني من أفلام كتير، لكن الأشهر بينهم رد قلبي سنة 1957 اللي جمعني بنجوم كبار زي شكري سرحان وصلاح ذو الفقار، جميلة أبو حديد مع ماجدة اللي كان من أهم الأفلام الوطنية، دعاء القروان سنة 1959 اللي أخرجه هنري بركات واعتبر من أيقونات السينما المصرية، في بيتنا رجل بطولة عمر شريف وحسن يوسف، إسماعيل ياسين في الطيران سنة 1959 اللي كان من أجمل التجارب الكوميدية، الوسادة الخالية مع عبد الحليم حافظ، أيامنا الحلوة، سر طاقية الإخفاء، وغيرها كتير. كل فيلم فيهم كان بيشكل محطة، وكل محطة كانت بتقربني من قلوب الناس أكتر. ما كنتش بس بنت السينما، التلفزيون كان ليه نصيب كبير برضو. من أبرز مسلسلاتي إني راحلة مع محمود مرسي وليلى حمادة، على هامش السيرة مع أحمد مظهر، الزوجة آخر من يعلم مع جميل راتب وحسين فهمي. الجمهور كان بيتابعني في البيت زي ما بيتابعني في السينما، وده كان مخلاني أبقى جزء من حياتهم اليومية. حياتي الشخصية كان فيها محطات صعبة زي الفن. أول مرة ارتبطت كانت نتيجة اتفاق بين والدي وصديقه إن بنته اللي هي أنا تبقى من نصيب ابنه، ولما كبرت فعلا اتخطبنا. لكن حصلت حاجة غريبة غيرت مجرى حياتي. أحد المخرجين طلب مني دور بطولة في فيلم، وكان لازم أقص شعري قصير جدا. خطيبي اتصدم من شكلي الجديد وزعل وفسخ الخطوبة. الغريب إن الفيلم نفسه ما اتعملش، وفضلت القصة دي من أغرب مواقف حياتي. خسرت خطيبي والفيلم في نفس الوقت. بعد كده اتجوزته قريب ليا، لكنه كان ضد دخول الفن، والجواز ما استمرش. نفس السبب خلى زواجي التاني يفشل بسرعة. أما الزواج التالت فكان من الفنان صلاح ذو الفقار بعد ما اشتغلنا سوا في فيلم رد قلبي. علاقتنا كانت قوية في الأول، لكن الغيرة والخلافات خلت الزواج ينهار بعد سنة واحدة بس. وأخيرا لقيت الاستقرار الحقيقي مع المخرج حسن الصيفي. الجواز ده استمر حوالي 45 سنة. أنجبت منه بنتين، منال الصيفي اللي كملت المشوار كمخرجة، أمل الصيفي اللي اختارت حياة أهدى بعيدة عن الأضواء. مع حسن الصيفي لقيت الأمان والدعم اللي كنت محتاجاه، وده اللي خلاني أكمل مشواري الفني بقوة. بره الأضواء كنت ست بسيطة بحب الهدوء والعيلة. ما كنتش من نوعية النجوم اللي يحبوا يسهروا أو يعيشوا حياة صاخبة. كنت بحب الطبخ أوقات، وبحب أقرأ، والأهم إني كنت متعلقة جدا ببناتي وأسرتي. مع مرور السنين اتعلمت إن الشهرة حاجة وقتية، لكن اللي بيفضل هو حب الناس والشغل النظيف اللي بيتسجل في التاريخ. اتكرمت في مهرجانات كتير، من أهمها مهرجان جمعية الفيلم سنة 2001، المركز الكاثوليكي في عيد الأم 2010، وده كان تكريم غالي جدا عليا. مهرجان الإسكندرية السينمائي 2011. آخر فيلم ليا كان أرض سنة 1998. بعده حسيت إن الوقت جه إني أسيب الساحة بهدوء،
جسمي ما بقاش يستحمل المجهود، والجيل الجديد كان ليه بصمته. قررت أنسحب وأنا راضية عن اللي قدمته. آخر سنين حياتي ما كانتش سهلة، ابتليت بمرض الشلل اللي ألزمني بالفراش. الدولة ساعدتني في العلاج، لكن كنت مصرة أتحمل جزء كبير من التكاليف بنفسي. وأخيراً يوم 18 ديسمبر 2013 فرقت الحياة عن عمر 79 سنة. رحلت، لكن ذكرياتي وأفلامي لسه عايشة في قلوب الناس. لو في حاجة حابة أسيبها للأجيال الجديدة فهي دي: الفن مش مجرد شهرة، الفن رسالة، ولو الفنان ما احترمش نفسه وفنه مش هيبقى ليه أثر. أنا زهرة العلا، ويمكن أكون سبت الدنيا، لكن اللي يفرحني إن أعمالي لسه منورة على الشاشة، ولسه الناس بتفتكرني بابتسامة وحنين. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.